دعوة صادقة مليئة بالحب لنخوض في الوعي الروحي من خلال بودكاست صوت النور، رحلة روحانية لمساعدة الذات على فهم واستيعاب الحقيقة وتخطي العوائق والتغلب على الصعوبات في معترك الحياة، والوصول إلى الراحة والهدوء والطمأنينة وتطوير الإدراك والوعي الروحي. لذا تعالوا معي في هذه الرحلة الروحية والاستماع لهذا الصوت لترقوا بوعيكم. كيف تصنع إيجابيتك؟ طاقات الحياة تأتي وتصادفنا في كل لحظة، تأتي معظمها من أشخاص آخرين أو حتى من شاشات التلفاز. الغالبية العظمى من هذه الطاقات ليست إيجابية. إذن كيف نتعامل مع السلبيات؟ سواء كان سلوك شخص ما أو إيماءاته المؤذية أو جرعتنا اليومية من العنف والفوضى في العالم. هناك 3 قواعد أساسية. أولاً، لا تمتصها، لا تكن إسفنجة عاطفية. الثانية، لا تعكس ذلك مرة أخرى، وإلا ستبدأ دورة من التبادلات العاطفية التي قد تستمر لفترة طويلة. وثالثاً، افعل الشيء الوحيد الذي يميزنا كبشر أذكياء، قم بتحويله. حتى لو كان المشهد كارثة، فهناك بعض الفوائد في مكان ما فيه. حتى لو كنت تشاهد معتقدات لأشخاص تدفعهم إلى حافة العنف، فلا تنحاز إلى أي طرف. بدلاً من ذلك، قدم حلاً ثم قف في الخلف. حتى لو كان الشخص يكرهك، اقبل حالته وقابله بنور الحب. بمرور الوقت بصبر سوف ينير ظلامهم ويعود إليك بوفرة. فقط انتظر. وفي نهاية الحديث أود أن أشكركم، وأتمنى أن يكون صوت النور قد أضاء نور أرواحكم.